Going to pound. Unbelievable! Oh, John Cody. Fatu unsteady on his feet. A Claymore, a massive. WrestleMania 42. بالنسبة للفيديو باش يكون مقسم على زوز بارتيات، ال Road to WrestleMania اللي باش تشوفوها في الفيديو هذا، وفيديو ال WrestleMania باش يكون في ال part 2 بعد نهاية ال show نهار 18 افريل. تنساش ال like وال subscribe وخلينا نبداو. تبدأ الفوضى من عرض SmackDown، وين تحدد ماتش وتلعب بين كودي رودز ودرو ماكنتاير على ال WWE Undisputed Championship، اللي كان ماتش مزيان برشا وفيه بربح كودي رودز. Everything they have taken from each other. Cody! What a counter! Oh, a claim! Jacob Fatu. Past few months to end this Claymore missing. for Cody. Super cutter. It's away. Gold is home. بالنسبة للماتش كان في حقه، والعباد اللي مكرزة مش قابلة ان الماتش تلعب، نحب نقول لكم اللي كودي رودز خسر فرصة ال rematch في ال Elimination Chamber في ال Royal Rumble بسبب درو اللي ما كانش فيهم من اصل، معناتها الماتش كي تلعب fair على الاخر. تحدد رسميا ماتش بين كودي رودز وراندي اورتن بطل ال Elimination Chamber على ال Undisputed Championship، واللي حسب توقعاتي باش يوفى بفوز راندي اورتن، وبنسبة كبيرة باش نشوف واحد فيهم باش يتحول ل heel، والأقرب انه يتحول هو كودي رودز. بعيد عن ال main event، عندنا قصة وعداوة بين The Wyatt 6 وال MFTs، اللي بنسبة كبيرة باش نشوفوا لهم ماتش في ال WrestleMania. Catching. Oh, wait up. Tama Tonga. بالنسبة لل United States Championship عند كارميلو اللي قاعد يديفندي فيه كل جمعة ومتأكد باش يكمل بيه لل WrestleMania. Shoulders down, back and forth they go. Burst! He hit it perfectly. ومن شيرة أخرى شعلت العداوة بين درو ماكنتاير وجاكوب فاتو، اللي باش يكون فما بيناتهم ماتش في ال WrestleMania. Problems with Fatu over the past few months. نتعداو لل Raw اللي قلبت الدنيا الفترة هذه، وين كان أول ظهور لدين هاوسن اللي نوعا ما عاملينه كيما R-Truth، وظهر في لقطة انتشرت وين قال دومينيك ميستيريو: You are cursed. وبعدها بالضبط خسر ال Intercontinental Championship لمصلحة بنتا، وبرجولية أحسن موضوع كربح بنتا اللي هو حاليا من أمتع ال rosters. Up over the top, Mexican Destroyer. Cover. Penta with وخسارة دومينيك كانت بسبب فين بالر اللي ما خلاش جيدي ماكدونا يعاونه. Hey, no. He said he wants to know. والشيء هذا خلى فين بالر يخرج من Judgment Day بعد ما غادروا بيه، واللي كيف كيف قرار ناجح. انا نشوفه ونشوفوا سيث رولنز يطلع هو The Masked Man، ونشوفوه في اكثر من ظهور يضرب ويهرب وبين منه جدي على الاخر. CM Punk. Super kick to the And a stop. on War Games that did. Oh, all the damage. Oh, God. No, the mystery. In hand. Rey's got it. Oh, the man. وعلى فكرة هذه أول مرة نشوفوا نسخة متاع سيث رولنز agressif بالدرجة هذه، ولا يضحك ولا يعبر. والسيناريو المحتمل هو عودة برون بريكر اللي تصير بيناته وبين سيث رولنز عداوة وتوفى في ال WrestleMania. To the face. You mean who the hell is that? ونجيو لل main event القمة اللي قلب show كامل، وهي المنافسة على ال World Heavyweight Championship بين رومان رينز وسي ام بانك، اللي شعلت وفاتت حدود إنسانية وأخلاقية وقت رومان رينز قصد ربي في سي ام بانك وقال له اخترتك خاطرني نكرك. I do hate you. كما سي ام بانك ما كان زاد يحبه كي قال له: Because I'm gonna bury you next to your father. ولنا تعديت العداوة من كونها بين رومان رينز وسي ام بانك ولات بين The Bloodline وسي ام بانك، ونشوفوا في العرض اللي بعده وقت سي ام بانك استهزأ بجيمي وجاي اوسوس وزاد كبر في العداوة. Race. شباب، هكا نكون وصلنا لاخر الفيديو. كالعادة استحفظوا على رواحكم، حافظوا على صلاتكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تنساش ال like، share و subscribe، وخلينا في commentaire شنو اكثر ماتش قاعد تستنى فيه. Peace. KO. Oh, we're going to do something special for the people. Here we go, baby. Planted into the steps. That was a vicious landing. I don't- He's got a claymore. No way. That can do Yokozuna in on the rest of his career. Hopefully he reconsiders all this and climbs back down. Senses the moment. KO. Does Orton cap this off? The moment. KO. Does Orton cap this off? Senses the moment. KO. How can anyone? This could end very, very poorly. Sound the sirens. No good can come from these superstars. Crucifix powerbomb. Oh, he's ready to add the final punctuation, stalking his prey. And Balor's looking determined. A series of disabling maneuvers from Finn. Shotgun drop kick. Go behind. Suplex City, population. Off to a local medical facility. The guy Panda.